دلوقتي انتوا شايفين ان في مشكلة في الدولار في مصر. هتحلوها ازاي؟ مش انا اللي هحلها ازاي، ومش الحكومة اللي هتحلها ازاي، احنا كلنا هنحلها ازاي. طبعا ده مش انا اللي قلت الكلام ده خلينا ارجع كده لورا شوية. ده بلوحتي البيبي، ده العرس اللي ورايا المبرشم ده. بصي يا بلوحتي، انت دواك عندي هنحلها ازاي؟ وانا بصفتي مواطنه مصريه بائسه من يعني مواطنين هذه الزريبه، انا هقول لك نحلها ازاي. انت لف يا بيبي عشان تخف، وبعدين انا هقول لك. انت دلوقتي اللي حصل لك ده كله بسبب ان انت بدات تتعاطى الترامادول لبوس. يعني الترامادول يا حبيبي ما بيتاخدش البوس خالص، انت بدات تستعمل حاجات استعمالات خاطئه. اولا يا بيبي، اللي اشترى الطيارات وضيع دولارات البلد واخد في سنه واقل من سنه ونص من اول ما حصل موضوع طوفان الاقصى دوت، اللي اخد مساعدات وهبات وقروض ومش عارف بلا خرا ايه مش عارف يتحط في البنوك من الكويت ومن دول الخليج المعرصه دي كلها. هو انت مش احنا، فاحنا نشوف لها حل. احنا خدنا حاجة؟ انت ركبتنا طيارات، ما احنا لو كنا ركبنا الطيارات يا معرس معاك كنا شفنا لها حل، انما هنشوف لها حل ازاي يا مايل وانت اللي ركبت الطيارات؟ يعني انت اكلت واحنا بنقول الحمد لله وجاي تقول لنا شوفوا لها حل؟ يا اخي احا تحل وسطك ووسط امك ووسط انتصار، احنا نشوف لها حل. احنا مالنا؟ ما هي البلد يا اخويا كانت ماشيه وانت مستلم الدولار ب6 جنيه، وقعد في ايد الراجل ابو علاء ب3 جنيه 85، 3 جنيه 75 لمده كام و30 سنه. ما تاكل خرا يا حاج، احنا مالنا؟ روح بيع العقد بتاع البت العجله بنتك اللي كانت لابسه لك عبايه وحط عليه اسماء الله الحسنى وتقول لك المعز، ما في المذل يا شرموط. سمعتيش عنه؟ سمعتيش عن المذل؟ خلاص. وبعدين هتيجوا بقى تقولوا لنا ايه؟ شوفوا حل، اصل الزياده السكانيه. يا اخويا بلاش التعريس المقنن ده، مش قد يا اخويا الشيله. ما تشيلش يا اخويا، واحنا يا اخويا نحلها ونحل ميتين امها كمان. بس لم دب غراضك على راي اللبنانيه وفل من هون، واحنا يا اخويا نعرف نحلها. انت بس ورينا عرض قفاك، ورينا مقاس قفاك يا اخويا انت والعصابه اللي معاك، واحنا نحلها. ما تشغلش بالك انت، سيب بس الطيارات مكانها، سيب الأسور 95 مليار دولار اللي سرقتهم في أقل من سنة ونص لو سمحت.